السلام عليكم مشاهدين ديالي، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير وعلى خير. تمنيتكم كلكم تكونوا بخير وعلى خير وصحيحه جيدة نتوما وعائلتكم داخل وخارج الوطن. وكنقول لكم بارك عواشركم بالصحيحه والسلامة وباش تمنيتو ان شاء الله. اليوم غادي نديرو بسطيله ديال الحوت، بغيت نشاركها معكم. دابا غادي نصاوب المقادير. هانتوما عندي قزبور معدنوس، عندي المعدنوس غالب على القزبور، عندي جوج حامضات والثومه، عندي كروفيت كما كتشوفوا، عندي الميرنا، عندي السيبيا، عندي ورق سيدنا موسى. ها السيبيا هي كتسلق مع الحامض وورق سيدنا موسى. ها هو قزبور معدنوس. انا عندي هاد الطحانه كما فايت ليا وريتها لكم ديال اليد. دابا غادي نزيد الثومه، غادي نطحنها مزيان. طحنت الثومه والقزبور معدنوس. غادي نزيد دابا معلقه كبيرة ديال التحميره ممسوحة، ما عامراش بزاف. عندي نص معلقه كبيرة ديال سكينجبير، نص معلقه كبيرة ديال الزعفران خرقوم، عندي شوية معلقه صغيرة ديال الكمون، وعندي صلصه حارة. ضروري ديروا صلصه حارة على حسب، ولا الهريسه ولا. دابا غادي نزيد هنايا هادشي والملحه على حسب الذوق. ها هي الملحة على حسب الذوق. غادي نصاوب دابا كلشي هنايا باش كلشي غادي يتجمع ليا بهاد الطحانه. غادي ندير شوية ديال الحار ديال الصلصه، ثمن ديك معلقه كبيرة، ضروري على حسب باش كيتنسم الشرموله باش كتجي زوينة. وغادي ندير ثمن ربيع كاس ديال زيت العود كما كتشوفوا هنايا صاوبته. دابا غادي نطحن كلشي باش كلشي كيتجمع هكايا، باش كيتخلط كلشي. لما طحنت هاد التوابل غادي ندير واحد طايف ديال الحامض مصير كما كتشوفوا، هو عندي ديال الدار. غادي ندير ربيع كاس ديال الحامض معصر. غادي ندير الصلصه ديال الصوجه، نزيد شوية كما كتشوفوا ها هي. دابا غادي نطحن كلشي. كما كتشوفوا الميرنا انا حيدت ليها داك العظام ديالها. غادي ندير ليها دابا شوية ديال المليحه، شوية ديال البزار، ونديروا لها شوية ديال الحامض. ودابا غادي ندخلوها للفران. سلقنا السيبيا، انا سلقت كروفيت، هانتوما هو الدخان مازال فيه غير شوية تسلق، ماشي بزاف، غير يطلع بحال دابا جوج غليات صافي حيدوه. انا حيدته دابا كيستقطع. اللي سلقت فيه الكروفيت وصفيته مزيان، انا درت فيه جوج ديال الشعرية ديال الرز، الشعرية الصينية. انا زدت ثلاثة، درت ثلاثة ديال الحبات هانتوما. دابا غادي تسلق فيهم هاد الشعرية. هانتوما بعد ما خرجناه من الفران ها هو طاب. دابا غادي ناخذوا له غير هاد اللحيمه البيضاء، ها هي كما كتشوفوا، ها هي. غادي نمشيو على هاد الطريقة حتى غادي نقيوه كامل. خليو غير هاد اللحيمه البيضاء ها هي. ديك الساعات غادي نبين كلشي معاكم. حنا غاديين مرحلة مرحلة ان شاء الله يا ربي. درنا دابا معلقه ديال الزبدة، شوية ديال زيت العود، نديرو دابا الشرموله. دابا غادي نصوبو سيبيا، غادي نديروها، غادي نقليوها مزيان الشرموله، غنمشيو على هاد الطريقة حتى غنقليوها مزيان. بعد ما شحرنا سيبيا غادي نديروها في هاد القصريه هانتوما، باش غنديرو كلشي هانتوما. دابا غادي ندير كروفيت. دابا غادي نديرو الزبدة، ما غاديش نغسلو بحال دابا المقله، غادي نبقاو نديرو شي على شي. حنا درنا الزبدة وزيت العود، غادي نزيدو الشرموله. كما كتشوفوها نتوما كيجي داكشي تبارك الله رائع، كتجي غزاله. كنهديها لكم المشاهدين ديالي كاملين، تستاهلوها كاملين. دابا ندير كروفيت، ها حتى هو غيتشحر، نشحروه مزيان بحال السيبيا. كتخليوه المهم كتشحروه على ما كتدخل فيه الشرموله ديالو، كتخليوه شوية باش كيبقى طب، ما كتشربوهش بزاف الشرموله باش ما كيوليش قاصح، غير شي شوية هكايا. وكنديروه حتى هو في ديك القصريه على حسب باش كنجمعوا ديك الشرموله كاملة. ها نتوما حنا كنخلطوا دابا شي مع شي، ملي كيشحروا كلشي كنديروا شي على شي هكايا كما قلت لكم في القصريه. حنا كنقولوا لها القصعه، كل واحد دابا شنو كيقول ليها. نفس الطريقة، حنا درنا زيت العود ودرنا الزبدة، غنديرو شرموله، غنديرو دابا الفطر. الفطر خديتو معلب، خدينا داك الواجد، هو حتى هو كيتشرمل حتى هو، كنشحروه مزيان. من بعد ما كيتشحر غير شوية باش ما كيبقاش، باش ما كيقصحش، على ما تدخل فيه الشرموله شوية. دابا صافي عليه. نتوما دابا حنا دابا درناه في القصريه، كتخلطوا كما قلت لكم شي مع شي، على حقاش كلشي غادي نخلطوه ان شاء الله. كنديروا معلقه عود ديال الزبدة، زيت العود، شرموله، نخلطوا كلشي. هنا درنا شرموله شوية زايدة، على حسب غادي ندير الشعرية الصينية ديال الروز باش حتى هي غادي نشحروها باش كتنشف حتى هي شوية في ديك الشرموله حتى هي كتشحر. دابا نبقاو كنشحرو فيها دابا وندخلو فيها ديك الاقامة ديالها. دابا هكا حتى غنشحروها مزيان. نشوفوها شربات، شوفوها شربات حتى تنشف. ولا خصكم بحال دابا الشرموله وشتوها قليله زيدوها على حسب، هي كل ما درتو لها الشرموله كتجي زوينة. كما كتشوفوا ها هي دابا نشفات، بقينا كنشحروا فيها دابا صافي. حنا دابا غنخويوها هنايا. هانتوما حنا نخويها دابا على هاد التوابل اللي هنا. شوفوا تبارك الله. دابا باش نخلطوا كلشي، دابا غادي نديرو الحامض مصير مقطع رقيق، غادي ندير صلصه ديال الحار على حسب اللي كيبغي الحار بزاف يدير الحار بزاف، ولكن ضروري ديروا شوية ديال النسمه. دابا غادي ندير الصوجه، دابا غادي ندير كلام كاع كنشجع. كما كتشوفوا درنا الشرموله، وغادي نحاولوا ملي غادي نديروا الشرموله نخلطوه غير بشوية باش ما يتفرتتش، باش يبقى شوية صحيح، غير بشوية بشوية باش يبقى تدخل فيه الشرموله، وباش ما يلحقش. هو تبارك الله الميرنا كتكون فتية بزاف. دابا غادي نبداو كنخلطو كما كتشوفوا باش يتخلط كلشي. شوفوا تبارك الله كي كيبان. هاهو كنقدم لكم كاملين المشاهدين ديالي، تستاهلوا داخل وخارج الوطن. ها هو شوفوا تبارك الله كي جات دايرة. من بعد ما ساليت التخلاط، انا دابا غادي نديرو الميرنا، غنحاولوا بحال اللي قلت لكم نحاولوا نخلطوا بشوية بشوية، لحقاش تبارك الله فتية. ها نتوما باش كتبقى شوية صايمه. ها تبارك الله ملي شوفوا الشرموله تبارك الله. بصوبنا شوية ديال الزبدة باش غنسوطي شوية ديال القمعون للتزيين. كما كتشوفوا حنا دابا كنشحروه، كنسوطيوه غير شوية الزبيده. وحاولوا لو بغيتو تقلبوه هكا غير بشوية، تقلبوه هكا بشوية هكا على حسب باش ما يمشيش يتحل، على حسب. دابا هادشي غير باش نزينو به، غنمشي على هاد الطريقة غادي نكملو. شوفوا انا عندي هاد المول هذا ديال البسطيله، ها هي الباقه. دابا غادي ندهنوها بالزيت، غندهنوها بالزيت والزبده. كما كتشوفوا حنا غادي نبداو دابا كنستفوا فيها. كما كتشوفوا ها نتوما الجهة الحاشره كتكون لداخل، والجهة الملسه ديال البسطيله ديال الورقة كتكون على برا. هانتوما كما كتشوفوا هانتوما. هانتوما بعد ما صوبناها هكا مع الجناب، دابا غادي نصوبو جوج في الوسط. بقاو كندهنو بالزبده والزيت، والانسان يحاول بحال دابا على حسب الورقة بشوية بشوية باش ما تقطع. هانتوما صوبنا جوج وكندهنو بالزيت والزبده. دابا غادي نبداو العماره. مازال ما صورتي؟ بديت. مسحي. غادي نبداو دابا نعمرو العماره. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بسم الله على بركة الله. بداو كتعمرو هكايا وتسرحوا في الجناب. صافي من بعد ما عمرتها هيا شوف تبارك الله. دابا غادي نبدا نسد فيها. دابا حنا نبداو كنسدو. هانتوما وكندهنو بالزبده والزيت. حاولوا نتوما كتجمعوا، نتوما كتصاوبوا لها بحال هكا بحال البلي كدهنوها مزيان بالزبده والزيت. كنزيدو دابا واحد ورقة واحدة اخرى. هانتوما الورقة عاوتاني الثانية. كنزيدو الورقة الثالثة. دابا زدنا الرابعة. حنا زدنا هادي عاود في الوسط. هانتوما نبداو دابا بحال اللي كنلمطو. هانتوما غنمشيو على هاد الطريقة حتى غادي نلمطوها كاملة. هانتوما دابا حنا ساليناها. كتبداو بحال اللي كتقرصوا فيها هكايا باش داك العمارة كتعاوض باش كتجي مقاده. هادي دابا غادي نزوقوا بها. هانتوما كنتمو غاديين بحال هكا. كنزوقوا بحال هكا، كتحاولوا بشوية بشوية. هانتوما كي كتجي مزوقه كتندهنوا. هانتوما نمشيو على هاد الطريقة حتى غادي نديرو هاد كما وريتكم حسب التزيين. كندهنوها دابا بالزبده، كندهنوها بالزيت والزبده. نحاولوا دابا نبقاو نتقبوا فيها بالكوردو باش ما تقرطش لينا. كدوروا بها كاملة. بعد ما طابت ها هي، حنا كنزينوا فيها، حنا درنا لها القمرون. هانتوما دابا نبقاو مستمرين على هاد الطريقة حتى غادي نكملوها. هنا غنبداو دابا التزيين كما كتشوفوا ها نتوما. هي اللي كيديروا في الكومير، كل واحدة شنو كيقول ليهم. دابا صافي حنا ساليناها، ها هي كنقدمها لكم بالصحة والراحة كاملين المشاهدين ديالي. البسطيله ديالي ها هي كما كتشوفوا، ها هي شوفوا تبارك الله كي جات. كنقدمها لكم داخل وخارج الوطن بالصحة والراحة. انا نقطع دابا معكم شي طريف، وديروا ليا ما تنساونيش من les لايكات ديالكم، partage ديالكم مع عائلتكم وصحابكم. وشكرا على المشاهدة ديالكم، شكرا بزاف بزاف كنشكركم. وعواشر مبروكه بالصحة والسلامة وباش تمنيتو ان شاء الله. حنا دابا نقطعو طايف على بركة، طايف نحيدو طرف الحامض. بسم الله على بركة الله. هيا تبارك الله مقرمشه غزاله. كما كتشوفوا ها نتوما تبارك الله جات عامرة. ها نتوما ها هو طيب، هي اصلا كتكال باليد. هيا كنقدمها لكم بالصحة والراحة. شوفوا تبارك الله. عقبال شي حاجة اخرى ان شاء الله باذن الله. حنا غادي تدريجيا شوية شوية.